النهاردة من ألذ الكيكات اللي هتجربوها هي كيكة العسل الروسية. ومعنا النهاردة النسخة الميني. كيكة العسل مميزة جدا، شكلها حلو، طعمها أحلى بكتير. هعملها معاكم بطريقة بسيطة، واللي ما يعرفش الكيك دي فهي ميكس ما بين العسل الطبيعي اللي كله فوائد وطبقات الكريمة اللي الكيك دايب فيها. وقبل ما نبدأ، إذا عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك. وهنبدأ الأول بمقادير طبقة الكيك. معايا نص كوباية زبدة حوالي 60 جرام، وربع كوباية سكر، ربع كوباية عسل ده عسل طبيعي تجيبوه من مكان موثوق فيه، علشان أهم حاجة في الوصفة هي العسل، هو اللي بيفرق في طعم الكيك. ومعانا هنا 2 بيضة، و5 جرام بيكنج صودا اللي هي كربونات الصوديوم، وباكت فانيليا، ورشة ملح صغيرة، وكوبايتين دقيق متعدد الاستخدام أو بتاع الكيك. أنا معايا حلة فيها مية مغلية او مية سخنة، هنحط عليها بولة بس تكون البولة مش لامسة المية. هننزل في البولة دي بالزبدة اللي معانا وعليها السكر. وعموما انا هكتب لكم كل المقادير بالجرام وبالكوب بالتفصيل في صندوق الوصف. وبعد ما نزلت بالسكر هنزل برشة الملح وعليهم العسل، وهقلب كويس جدا لغاية ما الزبدة تسيح والسكر يدوب مع الزبدة. اهم حاجة نقلب كويس بحيث ان السكر يدوب تماما. زي ما انتوا شايفين القوام تحسوه بقى كريمي شوية. هنا بقى هنزل بالبيض، بس قبل ما ننزل بالبيض هنحط عليه الفانيليا. ده باكت فانيليا اللي هي البودر. لو عندك فانيليا سايلة برضو عادي حطي معلقة صغيرة، لان نكهتها بتبقى اقوى من البودر. وهنزل بالبيض تدريجيا، ما ننزلش بيه مرة واحدة. واحنا بننزل بالبيض هنقلب كويس جدا بحيث ان يختفي، ونفضل نقلب لغاية ما البيض يختفي مع الخليط بتاعنا، ونحط عليهم البيكنج صودا. طبقة الكيك دي بتتعمل بطريقة تانية، نحط كل المكونات دي على النار دايركت في حلة ونعملها، بس الطريقة دي أبسط، وخصوصا لو حد أول مرة يعملها. هنجيب بولة أكبر هننزل فيها بالخليط بتاعنا وعليهم الدقيق. زي ما قلت ده دقيق متعدد الاستخدام، انتي ممكن تستخدمي بتاع الكيك. وقبل ما ننزل بالدقيق ننخله كويس، وننزل برضو واحدة واحدة بيه. كل ما ننزل بشوية نقلبهم كويس بحيث انه يختفي الأول، وبعد كده ننزل بباقي الدقيق اللي معانا. زي ما انتوا شايفين، وهقلب لغاية ما الخليط يتقل معايا. هنشيل الويسك او المضرب، وبعد كده هنقلب بايدينا. هي مش بتتعجن، هي بتتقلب بحيث ان الخليط هو والدقيق يبقوا واحد، الدقيق يختفي تماما. وهنا ممكن تكونوا حاسين ان هي العجينة غامقة شوية، بس ده بسبب السكر والعسل والبيكنج صودا. هنفضل نقلب فيها لغاية ما الدقيق يختفي وتبقى معانا عجينة ناعمة طرية، بس ما بتلزقش ولا بتشقق، ودي اهم حاجة. هنلفها في ستريتش وندخلها التلاجة حوالي نص ساعة او ساعة ترتاح. في الوقت ده هنعمل طبقة الكريمة. هنا معايا دي كوباية كريمة خفق بتاعة الحلويات. هنضربها بالمضرب الكهربي لغاية ما تبقى فوم او يتضاعف حجمها. انتي ممكن تستخدمي كريم شانتيه طبعا وعادي، بس كريمة الخفق طبعا احلى بكتير وطعمها بيبقى غني اكتر. زي ما انتوا شايفين تضاعف حجمها وبقت زي الفوم كده. هنشيلها على جنب ونجيب بولة تانية ننزل فيها بكوباية ساور كريم. لو ما فيش ساور كريم هنحط زبادي يوناني نفس الكمية، وعليهم 25 جرام سكر بودر و20 جرام عسل. هنقلب الخليط ده مع بعض لغاية ما يبقى كريمي جدا. هننزل عليهم بخليط الكريمة اللي احنا ضربناها. طبعا لو ما عندكيش مضرب كهربي ممكن تضربي الكريمة دي بالمضرب اليدوي، بس هتاخد وقت اطول وجهد اكبر. بعد ما ضربناها نحطها في التلاجة شوية لغاية ما نعمل العجينة. هنقسمها 2 ونفردها على ورق زبدة، بس على قد ما تقدري تفرديها بسمك رفيع، لان هي لسه هتدخل الفرن وهتنتفخ شوية. فما تقلقيش، يعني لازم نرفعها شوية على قد ما نقدر عشان ما تبقاش تخينة جامد. هنا كل شوية كنت بمسكها واشوفها لو محتاجة تتفرد تاني كنت بفردها. وهنا زي ما قلت انا معايا النسخة الميني، فهقطعها صغيرة، يعني هتبقى الدواير بتاعتها صغيرة. انا هنا دي اكبر مقاس في القطاعات اللي عندي، فعملتها بالحجم ده كلها.
والعجينة الزيادة اللي أنا شِلتها دي مش هارميها، هافردها تاني وأعمل منها طبقات تانية. وبعد ما خلّصت كل الكمية حطيتها على ورق زبدة وأدخّلها الفرن، واخرّمها الأول بالشوكة كويس جدًا وأدخّلها الفرن على درجة حرارة متوسطة لمدة 6 دقايق أو 7 دقايق بالكتير. هنا كنت باوريكِ السمك بتاعها، ودي الزوايد اللي فضلت معايا هادخّلها الفرن برضه تتحمّص عشان دي اللي هنزين بيها الكيك. دي شوكولاتة بيضا، الخطوة دي اختيارية لو مش عاوزة تعمليها براحتك، أنا دي هازين بيها الكيك. عندي بار شوكولاتة بيضا سيحتها على حمام بخار أو في الميكروويف زي ما تحبي، بقت سايلة معايا. هاجيب انتوا عارفين اللي هو البلاستيك اللي بيجي مع الأجهزة الكهربائية الجديدة اللي هو بيبقى زي البابلز ده، أنا هافرده على صينية عشان ياخد شكل الخلية، خلية النحل. هافرده وأحط عليها، هانزل بالشوكولاتة البيضا اللي احنا سيحناها وهافردها كويس جدًا واخبط الصينية خبطتين عشان يتوزع كويس، وادخلها الفريزر ساعة أو ساعتين أو على حسب على حسب ما تجمد يعني. ودلوقتي أنا طلعتها بقت جامدة ومتماسكة والبابلز ده بيتشال بكل سهولة، ما تقلقوش. وهاجيب نفس القطاعة اللي قطعت بيها العجين هسخنها واقطع بيها عدد الكيك اللي أنا هعمله. أنا عملت 5 فقطعت 5 دواير من الشوكولاتة البيضا دي وسلكتها بالسكينة عادي، وهاشيلها على جنب لغاية ما اخلص الكيك. هنحط شوية كريمة تحت وعليهم أول طبقة كيك أو بسكوت زي ما بتسموها، وبسقيها الأول بسيرب. السيرب ده عبارة عن لبن سخن ومية سخنة وعسل، هكتب لكم مقاديرهم برضو في صندوق الوصف. وبعد كده احط كريمة وبنفس الترتيب احط تاني كيك واحط كريمة لغاية ما اوصل لعدد الطبقات اللي انا حباه. انا عملت حوالي 5 طبقات من الكيك وما بينهم كريمة، وكل طبقة كيك كنت بسقيها السيرب اللي انا عاملاه اللي هو اللبن اللي انا قلت عليه. بعد ما اخلص عدد الطبقات اللي انا عاوزاه هدهن الكيك من بره ومن فوق من كل الجوانب كريمة علشان لما اجي ازين بالبسكوت المطحون او الكيك اللي انا حمصته وهطحنه يمسك في الكريمة كويس وما يقعش زي ما انتوا شايفين. وهنا كنت بفردها بسكينة، افرديها بأي حاجة مش لازم سكريبر ولا السباتولا بتاعة الحلويات، أي حاجة عندك استخدميها عادي. زي ما انتوا شايفين انا بدهنها من كل الاتجاهات وبظبطها وبسويها ولو مايلة بظبطها. وهنشيلها ندخلها التلاجة حوالي نص ساعة الكريمة تتماسك شوية لان احنا الجو حر وخفت يعني تسيح شوية. هنا ده البسكوت الزيادة او الكيك حمصته كويس بحيث يبقى مقرمش وطحنته ناعم وبزين بيه الكيك من الجنب. انت ممكن تزينيه من فوق ومن الجناب، تستغني عن خطوة الشوكولاتة، بس انا زينت من الجنب بس. وهنضف طبعا كل اللي وقع ده. ودي الشوكولاتة بعد ما قطعتها حطيتها، وبحط مكان الدواير دي عسل انا مسيحاه برضو على حمام بخار عشان يبقى سايل، وزينتها بالنحلات العسولة القمر دي. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، ولو الفيديو عجبكم اعملوا لي لايك وشير.